رئيس بلديه، كيفاش يدخلوا لنا في الحرمة هذه؟ L'assiette تاع الجامعه، l'assiette. قال لك المواطنين يدخلوا لنا في الحرمة. 10 سكنات هذو اللي لانهم موقفين، المقاول ماهوش يمشي. لازم السيد الوالي في اقرب وقت. المقاول وين؟ هو حبس لنا المشروع على رئيس بلديه، كسر له، تفضل. يا كسر له، هي تاع la clôture وين؟ كسر له. وكاين السيد الوالي، ماذا بيا تشوفوا كاين حاجة. والله المقاول، شكون المقاول اللي يخدم؟ نويس عمار. ويس عمار، ارواحنا وهنا معنا، كمل، بقاو في الطريق يا اخي، جاوك في l'axe des logements، voilà هذه هي سلوى، في l'axe. صح. وكمل هو سيد الوالي. هي غدوه تبدا، غدوه تبدا تخدم. تكمل هذيك. يوقف معاك، اسمع، رئيس البلدية كسر لهم كاش حاجه، اكتب لي، خبرني من فضلك. غدوه ديروها CPV وراه شنو اللي 1700 متر، 1 كيلومتر. خلاص، روح تخدم على راسك. 1 كيلومتر. السكنات تاع من هذا. كاين مواطنين. لا، مش كيف نفس ال logement، كيف السكنات.